السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد في الصاله. ندير واحد الكسيوه بهذا البوليرو ديالها، جوج كسيوات بالبوليرو وكسوه اخرى بلا سميتو. تنرحب بالبنات قدام، تنرحب بالبنات الجداد اللي انضموا للقناه ديالي عالم سعاد وورد. اليوم ان شاء الله غادي نبدا الصاله معكم. بسم الله على بركه الله. عندي هاد الثوب ديال الخيط اصلا مفزكان، وعندي هاد الملفه سبيسيال او الخيط حتى هو سامبل، كله كنفزكو، ما كنديروش في البخار، تنفزكو عطو مشروط تنخدم به باش ما يشرب لياش وما نتحشمش مع الكليان ديالي. بالنسبه لهادي هذا اللي بغيت ندير لها الكري مفتوح، وبالنسبه لهادي بغيت ندير لها الكحل، ها هي كتشوفوا. وهنا كسوه عاديه. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو الدرس ديالنا اليوم ان شاء الله. نفصل معكم الوحده بعدا، نفصل معكم هاد الكحله هادي سنتلاقاو ان شاء الله في الخياطه. عندي هنا 2 متر ديال الثوب، هنا 2 متر الثوب اللي مفزقه، غادي نطويها على 4 كما كتشوفوا البنات. انا الكسوه بغيت نديرها بالقطعه البلاستيك، اصلا راه مفصله معكم غير وحده، غير بغيت نعاود معكم هذا الدرس. تنحاول نقاد الثوب مزيان. هانتوما البنات من بعد غادي نطوي الثوب على 4، غادي ندير القطعه. بالنسبه للقطعه ديالتي عندي فيها 46، غادي ندير 46 في القطعه الاولى هنا، وغادي نقطعها. غادي ندير الكتاف لانه ما كاينينش الكميم عندي في اللبسه، غادي ندير الكتاف مقسومين على 2. داكشي اللي عندي في الكتاف غادي نحطو، وتنقص شويه باش ما تجينيش الكسوه طايحه، لانه كنقص كتاف مقسومين على 2. داكشي اللي عندي في الكتاف غادي نحطو هنايا، وكنقص 2 سنتيم، كنطيح الكتف ب3 سنتيم، ندير الدوره 8 سنتيم. اصلا راه الثوب مطوي على 4، ندير الدوره 8 سنتيم، كنطيح الكتف ديالي كما كيف كتشوفوا البنات. تندير الصدر مقسوم على 4 زائد 1 سنتيم ديال الخياطه. بالنسبه لهنا داكشي اللي عندي هنايا هو اللي كنحط في الصدر، من هاد البلاصه لهنا عندي هنايا الكتف مقسوم على 2، تنحطو هنايا باش نشد الصدر. هاد الفصاله راه ساهله البنات. تندير الصدر مقسوم على 4، الصدر مقسوم على 4 زائد 1 سنتيم ديال الخياطه. داكشي اللي عندي في الصدر اللي كنقسم على 4، الدوره ديال الصدر كامله داكشي اللي عندي فيها كنقسمها على 4، كنقسمها على 4 وتنزيد 1 سنتيم ديال الخياطه. عندي 30، تنزيد 1 سنتيم ديال الخياطه هي 31. نتوما كتشوفوا البنات كننزل من هنا ب 14 سنتيم كيف القاعده في الصلاه، كيف القاعده. عندي هنا 31، غندخل 1 سنتيم هنا صافي، وغادي نلاقي هادي مع هادي كيف كتشوفوا البنات. هنا كنطلع بواحد 3 سنتيم من تحت، من الصدر تنطلع ب 3 سنتيم باش ما تجينيش الكسوه، حيت الكسوه ما كاينينش الكميم فيها، كنطلع ب 3 سنتيم. عاد غادي ندير التقيويره ديالتي، تمام. عاد غادي ندير التقويره صافي، وغادي نقطع بسم الله على بركه الله. بالنسبه لهنا راه كنقص 2 سنتيم، وهنا كنطلع ب 3 سنتيم. نتوما البنات من بعد كناخذ
الجهه ديال الامام. غادي ننزل في التقويره ديالتي ب 8 سنتيم، ننزل في 8 سنتيم لانه السيده ما بغاتهاش مقوره بزاف. وغادي ندير الدوره بحال هكا. كنجي لهنا كنقص 1 سنتيم، 1 سنتيم من هنا. ديما القدام انا كنقص فيه، هذه فصاله عندي انا ديما كنقص فيها سنتيم صافي. بالنسبه لهذه لهذا الصايم ديالنا لا جوب اللي بغينا نخدمو، غادي نطوي الثوب على 4 كيف القاعده. غادي نطوي على العرض ديالو. غادي نكروش مزيان. غادي ندير لاستيك. المكسوه ساهله الاخوات، ما فيهاش حتى شي تعقيدات. هاد الكساوي اللي بلاستيك في القطعه راه كيكونوا ساهلين في الفصال ديالهم، ما تيكونوش صعاب. تنتمنىكم البنات الفيديوهات ديالي كيعجبوكم، ما تنساوش ديروا لي لايك، تفضلوا لي امرا وتابعوا الفيديوهات ديالي. هانتوما الاخوات، هنا داكشي اللي عندي هنا في العرض نريد الثوب مزيان. تكون عندي 45 هنا اللي كتكون في الكلوش، غادي نخليها كامله، غادي نخليها هانتوما البنات اللي تنعبرها صافي. غادي نخدم، غادي نقطع اللي عندي في الكلوش. داكشي اللي عندي في الكلوش كله غادي نخليه، ما نقص والو فيه صافي. كنشوف شحال خصنا الطول صافي كنقطع. بالنسبه للبنات نتوما كيف كتشوفوا داكشي اللي عندي هنايا غادي ندخلو كله بلاستيك صافي. كنقص حتى حاجه، حتى ناخذ الطول ديالي صافي. كنشق البياسه من هنايا صافي. وغادي نخدم دروكا ندير واحد الكرام باش ما يتغطياش اللي راه قدام. غادي ندير السجفه ديال الامام، نقطع الكارنيتور ديال الامام وعاوتاني نقطع الكارنيتور ديال الوجه. بالنسبه للكارنيتور من بعد ما قطعت السجفات نتوما كيف كتشوفوا دروكا غادي نطراسيو الفوقاني هذا الطرف ديالها. عندي هنا متر ونص، عندي هنا متر ونص ديال الثوب. بالنسبه لهادي درت لها الثوب ديال الريحانه. بالنسبه للقريه درت لها هذه الملفه سبيسيال هي اللي درت لها. عندي هنا متر ونص اللي عندي هنا. بسم الله على بركه الله. غادي نطوي على جوج كما كتشوفوا البنات. غادي نحاول نقطع الحاشيه عادي. من بعد ما قطعت الحاشيه كيف كتشوفوا البنات غادي نطوي الثوب على 4. غادي تكون عندي الجهه ديال الامام محلوله، وهنا غادي تكون عندي الجهه ديال الظهر مسدوده. غادي نطوي الثوب بحال هكا على 4 وكنخلي 1 سنتيم، 1 سنتيم في التحت ديال عندي هنا. نخلي 1 سنتيم تناخذ الطول تنزيد عليه 2 سنتيم لانه الحاشيه رقيقه ما بغيتهاش نديرها عريضه، ما بغيتش ندير هذا العطفه كبيره. غادي نزيد 2 سنتيم داكشي اللي عندي في الطول هو اللي غادي ناخذ كما كتشوفوا البنات. تندير الكتاف مقسومين على 2 زائد 1 سنتيم ديال الخياطه.
انا ما كنزيدش سنتيمتر الخياطه، لانه مين كنطيح الكتف تلقاه نيشان تيجيني هو هذاك. داكشي اللي عندي في الكتف كنطيح الكتف هنايا ب 3 سنتيم او 4 سنتيم. كندير الدور ديال العنق ب 8 سنتيم، كنلاقي 8 سنتيم مع 3 ديال السنتيم اللي طيحنا، كنهبط ب 2 سنتيم ديال الدوره بحال هكا. نتوما كيف كتشوفوا البنات، داكشي اللي عندي هنايا في الكتاف تنعبرو. هانتوما هاكو من كطيحي الكتف وما كتزيديش سنتيم كتعبري كتلقاي الكتف النيشان. داكشي اللي عندي هو اللي غادي نطراسي هنا. غادي نحط هنا 21، تندير الصدر مقسوم على 4 زائد واحد سنتيم ديال الخياطه. داكشي اللي عندي في الصدر غنزيد 1 سنتيم ديال الخياطه. كنلاقيهم بحال هكا. داكشي اللي عندي في التركيز ندير 25، ما غاديش ندير لها 25، غادي ندير لها 24. تنهبط من هنا ب 14 سنتيم القاعده، 14 سنتيم. تنقص واحد 2 سنتيم، كنلاقي هاد 14 سنتيم مع هادي باش ندير دوره الحزام. تنعاود نهبط ب 14 سنتيم من هنا باش ندير دوره الحوض. داكشي اللي عندي في الحوض تنقسمو على 4، تنزيد 1 سنتيم ديال الخياطه. داكشي اللي عندي في الحزام، في الحزام ديالها ماشي في الحزام، في الحوض ديالها تنقسمو على 4، تنزيد 1 سنتيم ديال الخياطه. نتوما البنات هنا غادي نعطي في الجنين غادي نعطي 35 صافي. السيده مولاتها ما غليظاش، هاد الكسوه ديال ما غليظاش بزاف. غادي نلاقيهم بحال هكا وغادي نقطع. بسم الله على بركه الله. بعد ما غادي نقطع غادي نتلاقى معكم الاخوات باش نفصل لكم. من بعد البنات غادي ننزل هنا باش ندير الكول، غادي ندير 20 هنا، وغادي نلاقيها بحال في هكا. انا غادي ندير كل شهر اللي غادي ندير. غادي نصفرها قدامكم باش تبان لكم الاخوات. ننزل ب 20 سنتيم. كنهبط ب 20 سنتيم باش غادي نهبط من هنا. كنجي من هنايا الجهه ديال الامام تنقص داك سنتيم. من بعد غادي نطراسي لكم ديالنا وغادي نطراسي الكول معكم. هنا بالنسبه للكمين غادي ناخذ الطول ديالكم، لانه غادي نزيد هاد الباندا من هذاك بحال هذا، من هذاك الثوب المورد. غادي نزيد واحد الباندا، غادي ناخذ الطول ديالكم داكشي اللي عندي في الطول فيكم. غادي نقص داكشي اللي نزيد الباندا، لان الباندا كاع الباندا غادي نطويها. بالنسبه لكم غادي نعطيه 15، غادي نعطيه 14 سنتيم. هنايا عندي غادي نهبط من هنا ب 10 سنتيم. باش غادي نهبط غادي ندير 24 هنا 24. هي فين جاتني البنات، ها هي باش نطراسي لكم ديالي. ندير لها هبط ب 10 سنتيم، ها هي كيف كتشوفوا. غادي ندير هنايا 24 24
هي اللي عطات في التركيز. غادي نقسمها على جوج، ها هي غادي ندير واحد النقطه هنا، نعاود نجي لهنا نعاود نقسمها على جوج اخرى، ها هي نقيطه هنا، نعاود نفس الطريقه هنا، داكشي اللي عندي هنايا غادي نقسمو على جوج، من نقطه لنقطه غادي نقسمو على جوج صافي. وغادي نحاول البنات نلاقي هادو بحال هكا، نعاود نهبط هكا بسنتيم ندخل، نعاود نهبط بحال هكا، هانتوما الاخوات صافي. وغادي نلاقي هادي مع ديك 14 سنتيم، غادي يجيني لكم مضبوط بهاد القياس هذا. ولا جيت نعبرو قدامكم غادي تلقاوه نيشان في العبر، ما ناقص ما والو. غادي نعبرو البنات باش تشوفوا. هانتوما حتى هانتوما شتو البنات نيشان صافي. غادي نلاقيهم صافي، غادي نقطع لكم ديالنا ونتلاقى معكم باش نقطع الكل. من بعد الاخوات غادي نتصل دوكا الكل. هانتوما كيف كتشوفوا كنطوي هاد الثوب على 4، كنطوي على 4، كنتني على 4 باش نخرج نيشان 4 طريقه قادين، مبقاش نخرج شويه كما كتشوفوا البنات. غادي ندير هنا 10 سنتيم، غادي نخلي بعدا 6 سنتيم هي الاولانيه، من موراها غادي ندير 10 سنتيم حتى باش نخدم الكول هكا كتشوفوا. يعني عندي هنا 16 سنتيم، كنهبط ب 10 سنتيم باش تنهبط، كنعاود ندير 16 سنتيم هنايا. غادي نبرزها بحال هكا، كنجي لهنا كنطيح الكتف بجوج سنتيم، كندير التقويره ديالتي هانت. غادي ناخذ الطرف ها هو هذا باش غادي نخدم الطرف اللي قورت وقطعته هو اللي غادي نهبط في الكتف. عندي هنا 8 سنتيم، هاهي غادي نخليها 8 سنتيم هي اللي غادي نخلي هنا، وغادي نلاقيها مع هادي، صافي. وكنخلي طول داكشي اللي عندي في الطول ديال سميتو هو اللي غادي ناخذ هنا، داكشي اللي عندي في الطول هو اللي غادي نخدم بيه هنا صافي. تنحاول تنلاقيهم بحال هكا البنات، بحال هكا باش يكون عندي كلشار مقاد صافي. وغادي نقطع دوكا من هنا نحاول نقطع هاد البلاصه هادي انا باش يخرجوا لي 4 اطراف مقادين. هنا غادي نشقو باش يكون عندي 4 طرق، هنا غادي نشقو. كنتمنى البنات هذا الفيديو ديالي يعجبكم، وهنا غادي نقطع الحزام ديال السوا ديال هذا الفوق صافي. نتلاقى معكم في الخياطه ان شاء الله. غادي نفصل الاخرى نتلاقى معكم ان شاء الله البنات في الخياطه ديالهم. كنتمنى هذا الفيديو ديالي يعجبكم، ما تنساوش ديروا لي لايك وتبارطاجيو الفيديو ديالي الاخ، بارطاجيو الفيديو للاهل ديالكم والاصدقاء ديالكم. وبسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. الفيديو ديالي يعجبكم الاخوات ما تنساوش ديروا لي لايك وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وتوصلوا لي هذا الفيديو لعدد من اللايكات فضلا وليس امرا. وبسلامه عليكم الى فيديو جاي ان شاء الله. انتظروا مني الجديد.